وزيادة جديدة هاد الصباح. انا اللهم بارك، انا اللهم بارك، انا اللهم بارك. راني القوينجه، راني يا ناري. دوش عليا، ما دوش عليا، راني فين وراني فين، انا راني فين. الرشاشه موجودة والبريوه موجوده. واش الدراري، واش الدريات، صباح الخير، معكم ياسير. مع غندخل سمعت تمعميع ديال شي وليد صغيور. راه هو يا، راه هو يا خوتي، راه هو يا. الله يبارك، اللهم بارك، اللهم لك الحمد ولك الشكر، تبارك الله. ما عرفتش واش خروف ولا خروفه، كنظن خروف، كنظن خروف، الله اعلم، كنظن خروف. اجيو نتاكدوا منه ونشوفوا شنو هو. صباح الخير، صباح الخير، صباح الخير. اجي انت نشوف خروف ولا خروفه. خروفه، ايه. مرحبا بنيتي، مرحبا بك، مرحبا بك، مرحبا بالبنيه. كي صبحتي؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ صباح الخير. Alors دابا الدراري، كيف ديما غادي نحاولوا نحيدوها من هنايا ونديروها مع هادو، وغادي دابا ان شاء الله نوجدوا ال bleu de méthylène كيف ديما و l'antibiotique باش نقول لها باش لا باقي شي حاجة في الوالدة تحيد. دابا هادو فيديوهات وهانتوما تنتوما كتعلموا كيفاش البروتوكول كيدوز، كلشي كيستافد الحمد لله. الرشاشه موجودة والبريوه موجوده. donc اول حاجة البوط راه كارم، donc هذا 100% تزادت البارح بالليل. دابا باقي لينا الام تخرج لينا، نخليو الام تخرج. الام العام اللي فات الدراري نفرت لي البنت ديالي، بنتها رضعتها بالرضاعه وما كانش فيها حتى الحليب. انا غادي نقلب نتاكد واش فيها الحليب هاد المرة ولا لا. هاي هاي، ها بنتك، ها بنتك، زيدي نشوفو. خصني نقلبك بالرجول. بحال العام اللي فات فيها الحليب قليل، donc غادي نحاول نستعن بالنعجات الاخرين اللي فيهم الحليب كثير. غتشوف شوية غطيحيني. donc غادي نحاولوا نقودوا هادي تترضع. هاي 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 البزولة، يلا يلا رضع بابا، رضع، رضعي ماما، رضعي القوينجة، رضعي يا ناري. دوش عليا، ما دوش عليا، راني فين وراني فين، انا راني فين. يلا رضعي، شبعي شبعي. هادي مزيوده البارح بالليل الدراري، ما عرفتش كيفاش ما رديتش ليها البال. المهم سمحوا لي راني مع هاد البرد كنطيح كا، والله ما سمعتها واش ولدت واش دارت، الله اعلم. donc هادي 100% مولودة البارح بالليل. علاش انا الجوج باقي فايق؟ يعني ديك 3 ولا 4 هكاك. هاي هاي رضعي رضعي رضعي. هذا ما كان حيت ناشفة، فهمتي، الخروفه ناشفة ومرضوعه، ملحوسه. donc 100% راضعه والحمد لله وعيشتها يعني حتى الصباح. donc اللهم لك الحمد ولك الشكر. انا الدراري كيف ديما التحفيز. donc دابا الخروفه راه بجوج القوت، وا داري يا داري، تعطيه غيكبر ولد عمي. الحمد لله يا ربي تيسر لينا يا رب، يا ربي تيسر لينا يا ربي، اللهم لك الحمد ولك الشكر. سبحان الله العظيم. ها بنتك، ها بنتك، ها بنتك، ها بنتك، ها بنتك، ها بنية، البنية، البنية، البنية. donc الحمد لله. عرفتوا الدراري ملي شدت ليا البنت ناري راه ما يمكنش. اجي دوري من البزوله الاخرى، دخلي دخلي عند خواتاتك. هاي هاي زيد. يلا دخلي. اللهم لك الحمد. donc مولودة جديدة إن شاء الله. الحمد لله والشكر لله. دابا هادي ملي فيها الحليب قليله الدراري، غادي نبقى نشد ليها حتى هادي ترضع منها، حيت هادي باقي فيها اللبا، donc حتى هي نشد ليها ترضع منها ان شاء الله. شوية جات فيها ودن كحلة شو، ولكن حيت الام غلبت على الفحل. ثلاثة ام اللي نفرات الرداع. OK، خروفة. On est le 15. خروفة le 15 12. الحمد لله الدراري، انا راه شوفوا كنفرح بالخروفات اكثر من الخرفان. الخرفان مزيانين زينين، العيل، السلالة، النسل، ولكن الخروفات راه هما الاصل. البنات الزينات راه هما الاصل. وشفتوا الخوت؟ donc يا ربي تيسر فيهم، يا ربي الولادات الجاية كلهم خروفات، يا ربي يا ربي.